أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل له اتق الله اتق الله. हम मिलाते हैं। وإذا قيل له اتق الله وإذا قيل له اتق الله اتق الله أخذته العزة العزة بالإثم سيدنا بالإثم فحسبه جهنم अब वक़्फ़ करने फहस्बुहु जहन्नम وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ना पढ़ो हमजा पढ़ो ولبئس المهاد ومن الناس من يشري ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة काफ क्यों मोटा पड़े يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة अब मिला भी सकते हैं कैफ
أجي بس من الآن قليل ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين